اذا خوتي كيف شفتوا معنا بانه في هذه الندوة الصحفية وليد الركراكي تلقى مجموعة من الاسئلة بخصوص او استعداد المقابلة اللي غتجمعوا ما بين الكونغو الديمقراطيه. المغرب كيف كتعرفوا اخوتي فاز بالمقابلة الاولى ضد المنتخب التنزاني ب 3-0، لكن بيني وبينكم كاين مجموعة من المنتخبات اللي هي قوية في هذه الكاس افريقيا، واللي الى حدود الساعة واخا كتبان هي ضعيفة لكن كتبقى منتخبات ما فيها حتى شي ثقة. كنهضروا على المنتخب المصري اللي كيظهر بواحد الاداء اللي هو باهت في الصراحة، واللي استطاع انه يحقق غير جوج نقاط من جوج ديال التعادلات، ولكن هذا ما كيعنيش ان المنتخب المصري هو منتخب ضعيف، لان المنتخب المصري في المقابلات الديربيه والكلاسيكو كيولي منتخب قوي قوي وبزاف بزاف. زيادة على ذلك حتى المنتخب الجزائري اللي استطاع انه فقط يحقق ديال جوج النقاط في جوج ديال المقابلات، ولكن هذا ما كيعنيش على ان المنتخب الجزائري راه منتخب عيان، لكن المنتخب الجزائري راه ممكن انه يتسيف في اي لحظة. ولا جمعته المقابلة مع المنتخب المغربي غادي نقدروا نشوفوا ديربي اخر، وربما حتى اقصاء المنتخب المغربي او الجزائري. المنتخب التونسي كيبقى واحد الحلقة اللي هي ضعيفة في الحقيقة، كتبان انه منتخب شوية كيعاني، لكن حتى هو راه حقق فقط تعادلين جوج النقاط، لكن هذا ما كيعنيش انه منتخب عيان، لكن منتخب اللي يقدر يعطي ويدير ويخلق المفاجاة، وهادشي déjà تعودنا عليه في المقابلات وفي السابقة، وخصوصا في الكؤوس الفارطه كيفاش كان كيوصل للنصف النهائي باقل مجهود او بعد معاناة. خوتي واش تخليو لي في هذا la vidéo شنو كيبان لكم، واش المنتخب المغربي غادي يوصل لنهائي كاس افريقيا بواحد الطريق اللي هي سريع ويقدر انه يحقق انجاز تاريخي بعد انجاز اللي حققه سنة 1978؟ خوتي ما تنساوش تخليونا واحد j'aime وتدعمونا بواحد like وبواحد ال commentaire وتشتركوا معنا في القناة باش يبقى يوصلكم الجديد ديال القناة ديالكم فقط الرياضة. تهلاو ليا في راسكم وان شاء الله نتشوفوا من بعد.